في كل المدن الجزائرية كان يصنع هذا الطربوش. انا هادشي خصني نمشي نقولوا للبوليس. يعني احنا حكينا عليه، يعني تاريخه معروف انه القفطان يعني قفطان جزائري. ياكس. يا ليتني كنت ترابا. الله يجازيكم بخير، قديتوا على هاد الشيء باش تبنيو لهم سبيطار وخلوا لهم بويا عمر، خليوا لهم محلول الا ما قديتوش هذا الشيء. هذا قفطان جزائري. ياك قليلة النفس. قفطان مغربي ولا جزائري؟ جزائري 100% يا حبيبتي. حكيم زياش ليس به مغربي، إنه هو جزائري. حكيم زياش ليس به مغربي، إنه هو جزائري. انت في النار. لذلك انا نقول هذا ارجل واحد ربما، وفيه جينات وقيل ربما عنده عرق جزائري. وين دخلنا نكبر. زي تقليدي لمدينة قسنطينة العريقة. صحيح. قفطان القاضي الجزائري، مبروك للجزائر والقفطان جزائري وسيبقى جزائري. اكيد قفطان جزائري. ميرسي. Mais non, mais non. Mais c'est pas. Et c'est possible. Voilà. Moi, j'étais introduit à la culture française par les meilleurs professeurs. يعني اللي كان يلبس القنور والطربوش هذا كان معروف بزاف في الجزائر العاصمة. ماذا هذا؟ ماذا؟